السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يحكم سوريا؟ أحدث توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف لعام 2026 لدولة سوريا، ومفاجأة لم يتوقعها أحد. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. تعالوا معنا نشاهد ونتطلع إلى توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، حيث قالت: من سيحكم سوريا بعد أحمد الشرع؟ رسائل غامضة وتوقعات وأحداث صادمة تنبأت بها ليلى عبد اللطيف لسوريا في المرحلة المقبلة وللعام 2026. في ظهورها الأخير أطلقت ليلى عبد اللطيف سلسلة من التوقعات النارية القادمة، من أبرزها رسالة خفية لم يعرفها أحد أو لم يتنبأ لها الكثيرون من المتابعين، لكنها تحمل في طياتها واحدة من أخطر التنبؤات السياسية عن مستقبل سوريا ومن سيحكم سوريا، وذلك من سيجلس على كرسي الحكم في دمشق في السنوات القادمة. هل ستتغير خارطة السلطة في سوريا في المستقبل القريب؟ فقد أطلقت سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف من ضمن أبرز توقعاتها توقعا أشد إثارة للجدل خلال المرحلة المقبلة. هناك وجه جديد في الحكم في سوريا لم نعتد عليه من قبل، ولكن من المثير للجدل أكثر أنها لم تسمي أو تذكر أحدا باسمه صراحة، ولكن قالت بأنه سيكون من أبناء المؤسسة العسكرية وسيدهش الجميع بطريقة صعوده إلى السلطة. هنا يتوقف المحللون أمام هذه الجملة كثيرا. ماذا تقصد ليلى عبد اللطيف؟ هل تقصد أن هناك انتقالا ثالثا للسلطة داخل النظام، أم أن هناك تغييرا مفاجئا سيقلب المعادلة رأسا على عقب؟ في آخر لقاءاتها الأخير قالت ليلى عبد اللطيف بأن دمشق ستبقى قلب سوريا النابض، لكن هناك محافظات ستشهد حكما ذاتيا مؤقتا في المستقبل القريب، ثم تعود لتتوحد من جديد تحت راية واحدة ورجل واحد. هذه التوقعات الغامضة أثارت الكثير من التساؤلات عن من هو الرجل الواحد الذي سيوحد البلاد ويكون سيدها شرقا وغربا. هل هو شخصية سياسية جديدة لم تظهر بعد، أم هو أحد الرموز الحالية اللي هتصعد فجأة؟ هو عسكري أم تكنوقراطي مدعوم من الخارج أو الداخل؟ لم تكتفي ليلى عبد اللطيف بذلك، بل أضافت قائلة: رجل من قلب المؤسسة الأمنية، ظهره مغطى، يحمل في قلبه مشروعا لإعادة الإعمار في سوريا، سيكون مفاجأة للشعب السوري وللشعب العربي. وقالت ليلى عبد اللطيف بأنه لن يعرف جيدا، لكنه سيبرز بسرعة وسيتحول إلى قائد قوي بالمرحلة المقبلة. هذه هي توقعات تثير القلق لدى البعض والأمل لدى الآخرين. بعض القراء رأت وربطت كلام ليلى عبد اللطيف بالحديث عن إعادة تدوير شخصيات كانت في الظل وعودتها في الواجهة، والبعض الآخر تحدث عن احتمال دولي لرجل جديد ينقذ البلاد من الانهيار الاقتصادي والفراغ السياسي. ثم جاءت توقعات ليلى عبد اللطيف الأكثر دهشة حين قالت: الأسد سيظل رمزا في وجدان السوريين، لكن الساحة ستشهد مفاجآت وتغييرات ودماء جديدة تدخل القصر. هل تعني بذلك أن هناك مرحلة جديدة ستبدأ برعاية النظام القديم، أم أن هناك ضغوطات داخلية وخارجية قد تفتح الباب لسيناريو مفاجئ في مكان آخر؟ من اللقاءات التي قالت أيضا ليلى عبد اللطيف: سوريا ستشهد مرحلة ذهبية بعد العام، وسيرتفع اسمها من جديد على الساحة السياسية والإقليمية، وستكون في عام 26 رقما صعبا في المعادلة. وهذا كله سيكون تحت حكم رجل قوي صارم، لكنه عادل يمد يده للسلام والإصلاح. مع هذه التوقعات تبقى الأسئلة معلقة: من هو هذا الرجل؟ من هو هذا الحاكم القادم؟ هل سيأتي من داخل النظام أم من خارجه؟ هل سيكون مفاجأة حقيقية أم إعادة ترتيب الأوراق؟ في النهاية تقول ليلى عبد اللطيف: لن تسقط سوريا وأنني أقسم ولكنها ستولد من جديد.
وستحكم برؤية جديدة ومشروع وطني يشارك فيه الجميع. ثم تقول بصوتها المعروف في اللقاءات التلفزيونية: بشوف تغيير كبير في وجه سوريا السياسي، وبشوف ناس كانوا خصوم بيقعدوا على نفس الطاولة، وفي شخص جديد راح يكون له دور كبير ومش بعيد يكون رئيس قادم، بس مش لوحده، في فريق معاه قوي ومساندة خارجية واضحة. ثم تصف ما يشبه مجلسا رئاسيا أو هيئة حكم انتقالية مؤقتة. قالت أيضا من ضمن أبرز توقعاتها للمرحلة المقبلة على سوريا بأن ستشهد مشاركة واسعة ومفاجئة. وفي واحدة من أقوى جملها قالت ليلى عبد اللطيف: الناس راح تنزل وتنتخب، والوجوه راح تتغير، وسوريا راح تلبس حلة جديدة فيها استقرار وفيها قرار مستقل وفيها كمان مفاجآت لصديق وعدو. ثم تنهي ليلى عبد اللطيف رؤيتها بمشهد مليء بالأمل تصفه وتقول: بشوف سوريا وعلم سوريا يرفرف فوق مبنى دولي كبير، والناس بتهتف بدموع الفرح، وناس راجعة على بيوتها من بعد سنين غربة. هذه ستكون سوريا القادمة، سوريا ما بعد العاصفة. من توقعات ليلى عبد اللطيف قالت: تتضح ملامح سوريا الجديدة، وحكمها القادم قد يكون مفاجئ، ونظامها قابل للتغيير، والشعب فيها هو من سيحكم الموقف. في النهاية، الرجل الذي سيحكم سوريا كما في توقعات ليلى عبد اللطيف لن يأتي وحده، بل هناك سياق تسويات كبرى، تفاهمات إقليمية ودولية. قالت بأن سوريا سترجع مثل السابق بل أكثر، وثورة إعمار وازدهار وعودة لكل النازحين السوريين من لبنان وغير لبنان. ولكن يبقى التوقع الأكثر جدلا، ولم توجد له إجابة صريحة أو واضحة في الوقت الراهن. من هو هذا الرجل الذي سيحكم سوريا؟ عموما، نتطلع إلى ليلى عبد اللطيف في توقعاتها من سيحكم سوريا خلال الأعوام المقبلة أو خلال عام 2026. هل ستكون هناك انتخابات في عام 2026؟ هل سيتنازل الشرع عن رؤيته في رئاسة دولة سوريا؟ هل سيترك المجال لرجل آخر كما تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها؟ أم أن سيكون هناك تنافس شديد وقوي بين المؤسسة العسكرية وبين أحمد الشرع؟ هذه التوقعات التي كشفت عنها ليلى عبد اللطيف أثارت جدلا واسعا على مواقع التواصل الاجتماعي. سننتظر خلال الأيام المقبلة ماذا سيكون في سوريا، ومن سيحكم سوريا، ومن هو الرجل الذي قالت عنه وتوقعت عنه ليلى عبد اللطيف بأنه سيحكم سوريا. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.